بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نعمل النهاردة كفتة رز، بس أنا ما بعملهاش رز بس، ده رز مطحون. ده فريك ذرة، ده فريك ذرة بشتريه، يا إما أشتريه وأحمصه في الفرن، يا إما أشتريه جاهز. بس قبل ما بعمله بدفيه على النار عشان يبقى ريحته حلو، بحمصه على البوتاجاز عشان يبقى ريحته حلو. ده كيلو لحمة بالدهن بتاعه. ده الخضرة، كزبرة، شبت، بقدونس. هنا بصلتين. هنا التوم بتاعي اللي انا مفرزاه وبيقعد من السنة للسنة. ده التوم بتاعي، شفته ناصع البياض ولا اصفر ولا دبلان. التوم بتاعي بيفضل كده من السنة للسنة. طول ما انت حافظة عليه طلعي عند الطلب، بس ما تسيبهوش يصفر، ما تسيبهوش يفك، لا طلعي على قدك من الفريزر واستعمليه على طول. يبقى هنا مكونات الكفتة: البهارات بتاعتي ملح، فلفل، 7 بهارات، حبة كزبرة. دي البهارات اللي انا بحطها في الكفتة. جربي كده، اعملي الكفتة بفريك الذرة، ما تعملهاش بالرز بس. فريك الذرة بيخليها مفرولة في بقك كده، بتخلي طعمها احلى ما تكون بالرز بس. جربي كده وقولي لي السر اللي انا هقوله لك. جربي فريك الذرة مع الرز في الكفتة، وما هتصبعيها وهتدوقيها تعرفي وتعرفيني. دي مكونات الكفتة بتاعتي: توم، بصل، خضرة، رز، والبهارات بتاعتي ملح وفلفل والسبع بهارات. انا ما بحطش جوز الطيبة، انا ما بحطش غير كده. انا قلت لكم قبل كده ما بعملش بالمقدار، انا ايدي ميزان. ايدي ميزان. البصل والخضرة، صبحها من غير زيت. هنا باللي ايدك زيت، باللي ايدك زيت. فريك ذرة وحبة رز. الفريك الذرة ده بقى، اما تدوقي طعم الفريك الذرة ده في الكفتة هتدعيلي كده الصبح وهتشوفيه. اريحها شوية وبعدين اصبحها واوريها. بإيدي زيت
ايدك ميزان، تعرفي المقدار اللي انت بتعمليه بقى. ما احنا مش ايامنا مقادير ولا بالجرام ولا، لا، ايدك ميزان، وانا عارفة ميزان ايدي. ما بحبش الصوابع الكبيرة. اه، الله يرحمك يما، نفس الصوابع بتاعت امي، نفس عمايل امي، نفس اكل امي. الف رحمة تنزل عليك يما، بالله عليك تدعو لها، الله يرحمها ويغفر لها، الله يرحمها ويغفر لها يا رب. يا رب استرها معانا، يا رب استرها معانا يا رب. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. احلى كفتة رز بفريك. على فكرة، لو الخلطة بتاعت كفتة كتيرة تلاقيها ما تتحملش سوا. لو الخلطة الرز او الخلطة بتاعت كفتة كتيرة تلاقيها ما تتحملش سوا في الصلصة، انما لو لحمتها كتيرة بتتسوى، بتعرفي تسويه. مرة تانية، لو الخلطة بتاعة الكفتة زيادة عن حقها ما بتستحملش سوا منك. لو لحمتها كتير بتعرفي تسويه. لو برضو هرجع واقول تاني، لو الخلطة كتير بتتهرى منك، ما بتلحقش تستوى، ما بتلحقش تستوى وتتهرى منك. دايما خلي اللحمة بتاعتها كتير عشان تعرفي تسويها كويس، ولو جيتي تسخنيها تاني ما تتهرش منك.